جهاز الميكانيكال فنتليتور اللي هو التنفس الصناعي يعني بسهوله كده. امتى بستخدم الجهاز دوت؟ في حالات الريسبيراتوري فيلر اللي هو فشل في التنفس، في حالات الكوما اللي هي الغيبوبه، حالات السي او بي دي اللي هي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز اللي هي انسداد في مجرى الهواء، حالات الاكيوت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، والبالمونري ايديما اللي هو تراكم السوائل على الرئه. كمان في اي حاله جنرال انستيزيا اللي هو حصل تخدير كلي، بتحصل في اي عمليه محتاجه تخدير كلي. ايه انواع الميكانيكال فنتليتور؟ في نيجاتيف بريشر فنتليتور وفي بوزيتيف بريشر فنتليتور. البوزيتيف بريشر فنتليتور في منه نوعين، في نوع انفيزيف وفي نوع نون انفيزيف. انفيزيف ده بيدخل جوه جسم الانسان، النون انفيزيف مش بيدخل جوه الجسم. والنون انفيزيف ده بسيط، هو عباره عن ماسك بيتحط على الوش. لكن الانفيزيف حاجه من الاثنين، يا اما اندوتراكيال تيوب ودي انبوبه تدخل جوه جسم الانسان، يا اما حاجه اسمها تراكيستومي وهو الشق الحنجري. اما النيجاتيف بريشر فنتليتور دوت كانوا بيستخدموه زمان، دلوقتي مش موجود. احنا هناخد البوزيتيف بريشر ميكانيكال فنتليتور. اول حاجه لما نيجي نبص على الشاشه بنلاقي فيها تفاصيل كتير، اختصارات ياما وارقام ياما. في اختصار عندنا اسمه ار ودوت الريسبيراتوري ريت اللي هو يتنفس كم مره في الدقيقه، المتوسط بتاعه بيكون من 16 ل 20. ثاني حاجه وهي الفي تي، ودي اختصار لكلمه تايدال فوليوم. الفي فوليوم والتي تايدال، وديت كميه الهواء اللي بتدخل او بتخرج في النفس الواحد، بيكون غالبا من 5 ل 8 بنسبه 500 حلو للميل و400 حلو للفيميل. التايدال فوليوم بينقسم لجزئين، في تي اي وفي تي اي. في تي اي اللي هو انسبايرد تايدال فوليوم اللي هي كميه الهواء اللي بتدخل في النفس الواحد، الفي تي اي اللي هي كميه الهواء اللي بتخرج في النفس الواحد. وبالمناسبه لو احنا خدنا الفي تي اللي هي كميه الهواء اللي بتدخل او تخرج من المريض وضربناها في الار اللي هو عدد مرات التنفس في الدقيقه، هيدينا كميه الهواء اللي بتدخل او تخرج من المريض في الدقيقه. حاجه كمان البيب ديت بتعبر عن حاجه اسمها بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، وديت عباره عن كميه الهواء اللي بتفضل جوه الرئه بعد عمليه الزفير اللي هو عمليه اخراج الهواء، المتوسط بتاعها من 5 ل 10. الاف اي او 2 دي كميه الاكسجين اللي موجوده في الهواء اللي داخل، بتكون غالبا من 21% ل 100%. وخلي بالك 21% دوت الروم اير اللي هو نسبه الاكسجين الموجوده في الجو بتاعنا. الاي اي ريتيو اللي هي النسبه بين الانسبيريشن الى الاكسبيريشن اللي هو نسبه وقت الشهيق الى وقت الزفير، بتكون غالبا 1 إلى 2 او 1 ل 1.5. حاجه اخيره وهي الفلو هي سرعه الهواء اللي داخل للرئه، بتكون في العادي من 80 ل 100. لما نيجي نوصل المريض بجهاز الميكانيكال فنتليتور بيكون فيه كذا نظام نحط المريض عليه. النظام ده بنسميه مود. فاحنا لو سالنا ايه هي المودز اللي احنا ممكن نستخدمها، ففي مودز راجعه للفوليوم ومودز راجعه للبريشر، فوليوم سايكل مود وبريشر سايكل مود. الفوليوم سايكل مود بنحدد فيها كميه الهواء اللي احنا عايزينها تدخل للمريض، البريشر سايكل مود بنحدد فيها ضغط الهواء اللي احنا عايزين نستخدمه. الفوليوم سايكل مود في اي سي في وفي اس اي ام في. احنا بنستخدم الاختصارات، الكلمه الكبيره شويه بتبقى صعبه. يعني الاي سي في اسمها اسيستد كنترول فنتيليشن. في المود دوت المريض بيبدا النفس والجهاز بيكمل، ولو المريض ما عرفش يبدا النفس الجهاز بيديه النفس كامل. لو غيرنا المود للمريض هندخله في مود تاني اسمه اس اي ام في، هو ده الاسهل ليه، لان المود ده الجهاز كل اللي بيعمله ان يتفرج على المريض بيتنفس. لما يلاقي المريض ما بيتنفسش يروح هو عاطيه نفس، الجهاز اول ما يلاقي المريض بيتنفس تاني يقف، وهكذا. نوع البريشر سايكل فنتيليشن بقى في كذا واحده، في كذا حاجه، البي سي في، البي اس في، السباب، باي باب، اي بي ار في. ياما مودات ياما قوي، ياما جدا ومعقده، بس تفرق بينهم بس مش اكتر. البي سي في علمها بانك بتحدد كميه ضغط معينه، وكميه الضغط ديت بتتوزع على الشهيق بس، فبالتالي الشهيق مدته هتزيد والزفير مدته هتقل. البي اس في علمها بحاجه واحده، كلمه سبورت. انت هنا تعمل سبورت لمريض بيعرف اصلا يتنفس، يعني انت هنا مجرد انك بتعمله سبورت مش اكتر. يعني هو لو ما بيعرفش يتنفس هنا الجهاز مش هيشتغل، بس علمها بديت. السباب والباي باب الاثنين شبه بعض، عباره عن ضغط هواء موجود بشكل مستمر. الفرق ان السباب بنستخدمها في الاثنين، في الانفيزيف والنون انفيزيف، لكن الباي باب بتستخدم في النون انفيزيف بس. كده فاضل واحده اخيره وهي الاي بي ار في. هنا بكل سهوله المريض هيكون على ضغط هواء عالي وضغط الهواء مره واحده ينزل صفر. ضغط الهواء العالي هيحسن التهويه، ولما ينزل صفر هيطلع ثاني اكسيد الكربون بره الجسم. حاجه اخيره كمان، الباي باب والسباب الاثنين بيستخدموا في حالات السليب ابنيا. البريشر لما بيزيد جوه الاير واي ممكن يعمل لي حاجه اسمها انجري. البريشر بيمنع الالفيولاي ان يحصل لها كولابس. ازاي اوصل الجهاز ده بالمريض؟ بكل سهوله الجهاز دوت طالع منه انبوبتين، انبوبه منهم بتدخل الهواء للمريض وانبوبه ثانيه بتاخد الهواء من المريض. هنلاقي انبوبه منهم مكتوب عليها انسبيريشن وانبوبه الثانيه مكتوب عليها اكسبيريشن. الانبوبه اللي بتدخل الهواء للمريض قبل ما تدخل الهواء للمريض هنلاقيها متوصله بجهاز اسمه هيوميديفاير، والجهاز دوت الغرض منه انه بيكون جواه ميه وبيرطب الهواء اللي داخل للمريض، بيعملوا ترطيب بس. يبقى بكل سهوله الجهاز فيه انبوبتين، انبوبه بتدخل هواء وانبوبه بتطلع الهواء. الانبوبه اللي بتدخل الهواء توصلها الاول بهيوميديفاير، وبالطريقه ديت المريض بياخد الهواء من انبوبه وبيطلع الهواء في انبوبه ثانيه.
اثناء استخدام الميكانيكال فنتليتور في المستشفى في الارمز، في انذارات ممكن تظهر على الجهاز. في الحاله ديت انا بضطر اتدخل. اول انذار ممكن يظهر لي ان الجهاز يقول لي فيه هاي بريشر، يعني في ضغط عالي، في حاجه ضغطاني، في حاجه مش مخليني اعرف ادخل هواء للمريض. في الحاله ديت بنبص على التيوبات، لو في اي تيوب مسدوده ممكن يكون عنده سكريشن، افرازات في الاير واي سد الهواء اللي داخل المريض. ممكن يكون اصلا الاندوتراكيه التيوب ذات نفسها اتحركت من مكانها فانسدت. تاني انذار وهو اسمه لو بريشر، الجهاز بيقول لك ان مفيش حاجه بتقاومني، الهواء داخل بسرعه مفيش حاجه بتقاومه. دي معناها حاجه واحده بس، ان في تسريب. التسريب جاي منين بقى؟ يا اما جاي من التيوب، في تيوب اتفكت، في تيوب اتخرمت، الاندوتراكيه التيوب ذات نفسها اتحركت من مكانها. كل ده ممكن يعمل تسريب للهواء. انذار تاني وهو اسمه هاي ريسبيراتوري ريت، ان الجهاز هنا بيقول لك ان المريض بيتنفس بسرعه، المريض بيتنفس بسرعه قوي. هنا بيكون حاجه من دول، يا اما المريض ذات نفسه كان على سيديشن ومتهدي ونايم فصح عمال بقى يرفص وعمال يتنفس بسرعه ومش عايز يسكت، يا اما المريض بيتوجع جامد، يا اما عنده سخونيه فيفر. في انذار ممكن يجي اسمه فنتليتور ان اوبريتيف، دي ما تفكرش فيها، ده كده الفنتليتور بايظ. فك بسرعه المريض من على الفنتليتور وتبدا تعمل تنفس يدوي لحد ما حد من العمال يغير الفنتليتور. وبكده يبقى احنا عرفنا ايه هو الميكانيكال فنتليتور، ايه هو انواعه، امتى بنستخدمه، ايه هي المودز بتاعته، ازاي اوصل الجهاز دوت، وازاي اعرف الالارمز